مساء الخير عليكم، مساء الانوار حبابنا الزينين متتبعي صفحة سليمة بالمعتوق. وين رانا اليوم؟ اليوم رانا في بوتيك ما نقولوش عليه جديد، mais الطله تاعي في هذا البوتيك جديده، وصراحة عجبوني les articles اللي راهم كاينين في هذا المحل. رانا في بوتيك بيراميد. Bon البنات، غادي تشوفوا صفحة جديدة justement، على بها راني باغيتكم كاع تدخلوا تسجلوا اعجابكم في الصفحه. شجعناها باش تحل صفحة على الفيسبوك. رانا عارفين بلي كاين اللي ما يتبعوش الانستغرام ولا يتبعوا كيما نقولوا التيك توك، يجوا للفيسبوك، وخاصة اللي موالفين سليمة بن معتوق وموالفين بلي تدور في المحلات وكذا. قلنا نحلوا لكم صفحة تاعكم spéciale باش تشوفوا les articles اللي في هذا البوتيك. Alors les filles، وين رانا اليوم؟ رانا في بوتيك بيراميد متواجد في سيتي بيراميد، اوتيل ليبرتي، وتكملوا غير نيشان حدا الحمام. هذا الحمام معروف يوستو، حدا حمام هذا معروف، حمام زهوانيه، عطوا حمام زهوانيه. المحل يقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولايه. بيع بالجملة ما كاش، très bien، كاين غير البيع بال détail. مرحبا بكم كاملين. Alors les filles، بغيتكم كاملين تبارطاجوا لي هذا ال live وتشاركوا في كل الصفحات باش تشوفوا جديد المحل. وغادي نبدو باول قطعه نوروها لكم اليوم. بغينا نبدو لكم بتكشيطه marocaine هبال. صاي ديري فيديو دروك، راك دايرة déjà. هيا معليش، حبسي هذا باش نبدو direct فيديو اللي تبيبليها. ها؟ نبعد لهم هايا باش يشوف. صاي نبدو. كي تقولي لي كي تبدي بدي direct، صاي c'est bon. Et voilà les filles، شوفونا هاد التكشيطه الرائعه، une très très belle couleur، موديل ولا اروع من بوتيك بيراميد متواجد بوهران، اوستو سيتي بيراميد، اوتيل ليبرتي وجو طالعين حدا حمام زمانيه. المحل يقدم لكم خدمة توصيل في 58 ولاية. مرحبا بكم كاملين. C'est bon، هي هاد les vidéos هما اللي تسغليهم beaucoup plus، فيهم العنوان وكذا. قلت حمام الزهوانيه ليستو. قلت ليستو الاولى كاع ولا ماني. بارطاجوا لنا ال live les filles الله يخليكم. بنوركم، شكرا les filles. عطونا رايكم في هذا التكشيطه، عطونا رايكم في هذا الموديل. بغينا نبدو لكم بحاجة ثقيلة خاصة العريسات. عطونا رايكم البنات في هذا التكشيطه كي جاتكم. Alors نعاودو برك نذكروا وين رانا متواجدين. رانا متواجدين ببوتيك بيراميد. هذا البوتيك متواجد باوستو. وين رانا في اوستو؟ رانا مجيت اوتيل ليبرتي وتجو طالعين شوية حدا حمام يعيطوا له حمام زهوانيه، هو ماشي حمام زهوانيه بصح يعيطوا له حمام زهوانيه. المحل هذا يقدم لكم خدمة توصيل في 58 ولاية. Les filles، كما قلت لكم الصفحة تاعي تعرضت لل signal، بغيتكم كاملين تبارطاجوا لي هذا ال live، تكثروا les cœurs، les j'adore باش ال live يوصل للبنات كاملين. فيما يخص الاسعار تواصلوا مع صاحبه المحل عبر الخاص، راني حطيت لكم الصفحة تاعها والصفحة راها جديدة، وكما نقولوا تواصلوا معاها باش تقول لكم سعر هذا الموديل. يا دار البنات عطوني رايكم، اللون كي جاتكم la couleur تاع هذا الموديل. شوفوا et voilà les filles، نزيدو نشوفوا موديل اخر ونرجعوا ليكم. ادعمونا بال partage فضلا وليس امرا. نور الهدى حبيبتي شكرا، توحشك الخير. البنات غادي تشوفوا دروك واحد la pièce، واو واو، تحفة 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 تحفه. سينما تاع الحيط، هذه pièce سينما تاع الحيط. شوفونا البنات، vraiment هذا قفطان هبال، la couleur تاعه شابه بالبزاف. ال broderie اللي خادمينها bronze بال argent، modèle top du top. شوفونا جمال هذا الموديل واناقه هذا الموديل. الصراحة بوتيك بيراميد اكتشاف، عنده des très belles pièces، j'ai trop aimé هذا ال modèle. Alors نعاودو نذكروكم برك وين رانا متواجدين. رانا متواجدين ب اوستو سيتي بيراميد، اوتيل ليبرتي، وتجو طالعين نيشان حدا الحمام زهوانيه. Voilà المحل يقدم لكم هذا خدمة توصيل في 58 ولايه. مرحبا بكم كاملين. Alors عطونا رايكم في هذا ال modèle. J'ai trop aimé هاد la pièce البنات. تصوريها؟ خليت لك تليفون باش تصوريها. بارطاجونا ال live les filles، شنشرو شنخلو صغليتو شيرات هباكم. والله هاد القفطان حاجة اللي عجبتني فيه، صورت القفطان هذا، الحاجة اللي عجبتني فيه هاد ال col مستور ومعمر تاع لي ما ديري لهاش بزاف الذهب ولا ديري حاجة خفيفه، ديري غير les boucles d'oreilles شابين. Vraiment شباب بزاف هذا، la couleur، ال modèle، الفصاله روعه. الفصاله تاعه جاية تقليدية. البنات اللي راهم يسقسوا على الاسعار تواصلوا معها عبر الخاص وهي تقول لكم الاسعار تاع les modèles اللي رانا نورهم لكم. بارطاجونا ال live الله يحفظكم فضلا وليس امرا. Les filles راكم عارفين صفحة تاعي راها تتعرض لل signal، راها تتعرض لل signal، الهجوم. شنقول لكم، راهم متهليين فيا بال signal، اتهلوا فيا نتوما بال partage و les cœurs اذا كنتو تحبوا الصفحة. حبيبتي روحي دقيقة. Ma sœur روحي صوري، ديري des photos باش يقعدوا لك. هيا les filles نشوفوا موديل اخر نرجعوا لكم. Vraiment عندها des très belles pièces، ما طلعتولناش هذا ال live. قلت لكم اكتشاف كيما انايا اول مرة نكون في هذا المحل وما غاديش تكون اخر مرة. عندها des trucs magnifiques. نروحوا نشوفوا موديل اخر ونرجعوا لكم. واو كي قلت لكم البنات بلي عندها des très belles pièces. Bon حاجة اللي بغيت نفهمها لكم بلي هاد la couleur راها tendance، هاد ال vert pastel هذا راه داير حاله. هاد la pièce magnifique شابه بالبزاف، خدمتها روعه، مخدوم بالحجره الحره. C'est une pièce marocaine، جلابه قفطان، تتلبس جلابه وتتلبس قفطان. من بوتيك بيراميد متواجد بوهران ايستو سيتي بيراميد. رانا مجيت اوتيل ليبرتي وجو طالعين عند حمام زهوانيه حداها، juste حداها. المحل يقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولاية. مرحبا بكم كاملين. Alors هذا الموديل متوفر في لوني ال vert pastel وال bleu roi. Photo عطيني شوفي الحزام اللي نقولهم، n'importe حزام. شوفوا باش نقول لكم بلي تلبسوه جلابه وتلبسوه قفطان، ها ولا تقدروا تحزموه. شوفوا غنوريهم ولا هاتي هذاك خير، هذا غيخليه قدامي باش on sait jamais. Bon هو يجي بلا حزام، mais juste pour avoir une idée باش نقول لكم بلي هذا تقدروا تلبسوه même قفطان، يجي بزاف شباب، ولا تلبسوه جلابه. زيدوا نشوفوا une autre pièce ونرجعوا لكم. بارطاجونا live les filles، بارطاجونا live فضلا وليس امرا. صايب وجدي la vidéo تاعك. Et voilà les filles، شوفونا هاد الجلابه marocaine، جلابه جبلية مخدومة بالتنبه تاعها كما راكم تشوفوا، موديل بزاف شباب من بوتيك بيراميد المتواجد بوهران، اوستو سيتي بيراميد، اوتيل ليبرتي وجو طالعين حدا حمام زهوانيه. المحل يقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولاية. مرحبا بكم كاملين. les photos. يا دار البنات عطونا رايكم في هذه الجلابه، وكما راكم عارفين الدفعة تاع رمضان بدات تدخل. هاد la couleur fuchsia بزاف شابه. نقرا شوية تعاليق. بارطاجونا ال live les filles، كثرونا les cœurs. Le prix s'il vous plaît تاع ال orange، réponds-moi merci. تواصلوا معاها عبر الخاص les filles وهي تقول لكم الاسعار. يلا حبايبي كثروا les cœurs les j'adore. الصفحة تاعي تتعرض ل كيما نقولوا حمله، راها ضدي تاع signal البنات، ما راش يوصل لكم ال live تاعي. ماذا بيا تعاونوني فضلا وليس امرا اذا كان يعجبكم محتوى الصفحة. شوفوا المنديل هذا شحال شباب. اروحي اختي اروحي. يا درا شوفوا شحال chargé. نزيدو نشوفوا موديل اخر ونرجعوا لكم. كثرونا البنات les cœurs les j'adore، الله يحفظكم. سلام عليكم. Vous faites la livraison à l'étranger؟ Est-ce que تليفرو l'étranger؟ فرنسا كاين، فرنسا كاين، فرنسا. راني نجهز ما عرفتش واش نشري من الصيف. هيا دعينا دعينا نور الهدى ايمان، دعينا دعوه غير دعوه الخير. راني شغل عينيكم اللي تدور بكم في المحلات، كي ما تحطوش السعر كي والو. حبيبتي تواصلي معها عبر الخاص عبر رقم الهاتف، رابط الصفحة اللي حطيته، وهذه هي غادي تقول لك السعر. واو، la couleur les filles، la couleur تحفه. la vidéo تاعك حبيبه. شوفونا البنات جمال هاد الجلابه، la couleur هادي هبال، les couleurs هاد ال vert وهاد les couleurs هاد ال vert ومشتقاته هادو هبال. alors شوفونا البنات جمال هاد القطعه، جلابه toujours marocaine من بوتيك بيراميد المتواجد بوهران، ايستو سيتي بيراميد، المحل اللي جاي حدا اوتيل ليبرتي، وتوجو طالعين حدا حمام زهوانيه. المحل هذا يقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولايه. مرحبا بكم كاملين. عطونا رايكم البنات في هاد la couleur، عطونا رايكم. est-ce que عندنا goût واحد؟ شحال la cape؟ كاع راهم يسقسوا على داك المنديل. تواصلوا معاها في الخاص، قالت لكم bravo ma belle صالحه حبيبتي شكرا. comment je peux vous contacter s'il vous plaît؟ هذاك ال numéro de téléphone فيه فايبر وفيه الواتساب، تواصلي معاها عبر الفايبر او الواتساب حبيبتي. نور الهدى ايمان، على بالك دخلت عندك نور الهدى، كنت حوسه على الفيسبوك تاعك باش نرسلك invitation، لقيتك ما لقيتك قالعه هذيك تاع ال invitation. بغيت غير نهضر معاك في واحد ال sujet، كي جيت نبعث لك ما قدرتش نبعث لك. هكاك شيره، طاقونا صحاباتكم الله يحفظكم وبارطاجونا ال live. بن بن شكرا، شكرا على تعاليقكم. نزيدو نشوفوا موديل اخر نرجعوا لكم. bon شوفونا البنات هذا القفطان الاسود ملك الالوان، تبقى la couleur noire هي ال top. شوفونا هذا الموديل شحال شباب. الحاجة اللي عجبتني فيه c'est que راه فيه 3 couleurs. ديري la vidéo تاعك، ما خليتها تحدد الشيره، ما خليتها. يا درا les filles عطونا رايكم في هذا الموديل. c'est bon et voilà les filles، شوفوا لنا جمال هذا القفطان، toujours les caftans marocains من بوتيك بيراميد. شوفوا لنا البنات هذا الموديل علاش عجبني parce que فيه 3 couleurs، فيه ال doré مع ال argenté ومع البرونز، دايرين mélange شباب بزاف في هذا القفطان من بوتيك بيراميد المتواجد بوهران ايستو. رانا في سيتي بيراميد حدا اوتيل ليبرتي وتجو طالعين حمام حدا حمام زهوانيه. المحل يقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولاية. مرحبا بكم كاملين. يا درا les filles كي جاتكم هاد la pièce، شوفوا الخدمة تاعها شحال شابه، شوفوه عن قرب، فيه ال doré، فيه البرونز وفيه ال argent. بارطاجونا live les filles، كثرونا les cœurs les j'adore. مليكة عمري شكرا. انا سمينا نحوس على حاجة عريضة كاع ما تخموش علينا. كاينه حاجة عريضة هنا نوروها لها، عطيني غير نوري لها هكا حاجة عريضة هنا. lequel في الفيديو غادي نلبس واحد القفطان عريض حبيبه ودوك نوريه لك. طاقونا. الحقوا لنا صحاباتكم الشيرات. فاتي حبيبتي شكرا. les filles وين راكم؟ فضلا وليس امرا بارطاجونا ال live، كثرونا les cœurs و les j'adore. نزيد نوريكم موديل اخر. Voilà les filles، نكملو دائما مع جلابه. شوفونا هذا الموديل مخدوم بال broderie والحجرة الحره، جلابه simple وشابه من بوتيك بيراميد المتواجد بوهران ليستو سيتي بيراميد اوتيل ليبرتي، وتجو طالعين حدا حمام زوانيه. المحل يقدم لكم خدمة التوصيل 58 ولاية. Les couleurs تاع هذا الموديل كي عاقلة وين très bien. هيا ديري la vidéo تاعك. شوفونا البنات هاد الجلابه من بوتيك، عاودي تشوفي déconcentrée pour la première fois. Et voilà les filles، شوفونا هذا الموديل جلابه marocaine من بوتيك بيراميد المتواجد بوهران. رانا في ايستو سيتي بيراميد اوتيل ليبرتي، وجو طالعين حدا حمام زهرانيه. المحل يقدم لكم خدمة توصيل 58 ولاية. هذا الموديل متوفر في هذا الالوان. مرحبا بكم. Bon شوفونا البنات juste الخدمة تاع هاد الجلابه، القب تاعها شوفوا كي يجي داير، فيها ال broderie والحجره الحرة. نزيدو نشوفو un autre modèle photo. اللي سقستني على حاجة موديل عريض بارطاجونا live كاش مسابقة وراه العريض، دوك نوريه لك لوغا حبيبه، لوغا غوميز دوك دروك غادي نلبسه cape وال sac اللي فيه الاخضر، عندها des très belles choses. هذا عندي خوه شيرات، هذا عندي خوه نتا مع جلالي بكاع، surtout في العيد اللي عندها صوالح بزاف تبغي كيما نقولوا في بلاصة ما دير ال sac ولا هاد الكوفة très à la mode يجو شابين بزاف بالجلاليب. ديري فيديو انا معاك. Et voilà les filles، شوفونا هادو الكفوف، حنا نقولوا لها القفه، تقدروا كيما نقولوا ديروها مع جلابه، راها très à la mode بزاف tendance، surtout اللي عندها كيما نقولوا sac ها تبغيه معمر ترفد معاها صوالحها وكاع، ما غاديش يجيها كيما نقولوا حاجة تعمر لها كيما هاد القفه فيها هادي. شوفوا وتقدروا تعمروها غاية وتزيدوا يبقى لكم كيما نقولوا خلاص. شوف مخدومين باليد، فيهم les couleurs. ثاني راه عندها موديل واحد اخر، هذا chargé. شوفوا les couleurs اللي فيه، هذا هبال. شوفوا les couleurs اللي فيه شحال شابين. هذا ثاني تلبسوه مع كيما نقولوا الله الله جلابه تاع عيد، ولا ترفديه مع جلابه هكا يكون فيها هاد les couleurs، جي بزاف شباب. صاي نزيدو هذاك القفطان. لوغا حبيبه، راكي هنا تفرجي باش نلبس لك القفطان العريض اللي demandé تي عليه. خليني نوريه لهاد العريض اللي demandé ت على القفطان العريض. ها voilà شباب بزاف هذا. ها voilà شوفي شحال عريض ويتزير بالحزام. باكي دوك نجبد. شوفي الحزامه، نديرو غير هادي باش مت شوفوا تزيروا نتوما بالحزام. ها ولا يجي كلوش، وهذا متوفر في deux couleurs. Voilà متوفر في الموف وفي ال rouge. Et voilà les filles، نعاودو برك نذكروا رانا متواجدين في بوتيك بيراميد في cité plutôt. هادي هادشي déconcentrée. شحال القفطان، الاسعار على الخاص. يا درا هاد اللي فيه هاد الموديل يبان modèle moderne. Alors les filles، نعاودو نذكرو وين تلقاو هاد الموديل. تلقاو في بوتيك بيراميد المتواجد بوهران ايستو cité بيراميد عند اوتيل ليبرتي وتجو طالعين حدا حمام زهوانيه. المحل يقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولاية. مرحبا بكم كاملين. شوفوا les manches تاعه عمر في les manches. قلت لك غادي يشيطوك. Bloquer كي يدخلك numéro تعرفي بلا يزعق bloquer direct. ردي عليا من فضلك. تفضلي نوال. طاقونا صحاباتكم و partagez لنا live les filles الله يحفظكم. يهبل. قولي لنا الثمن. الثمن على الخاص. يا درا كي جاكم هذا ال modèle classe بزاف. اللي راهم يوخروا موديلات العيد profitez شيرات. الشحن ما راش كاع يعجب. شباب بصح عريض. هذه خاصها حاجة عريضة منا. قالت لك لكن grande taille. ها كاين في البدعيات قالت لك القفاطين لا بصح غادي تجيبو دوك يجيبوا لكم ال grande taille. اللي كتحوس على حاجة عريضة لغة. شوفي هذا الموديل اللي لبسه الاول وقلت لك شباب وفيه في ال bleu roi، هذا غادي منا ل 12 يوم يدخلوا كاع les couleurs اللي فيه وب les tailles. تما كاين grande taille يلبس حتى شحال، حتى ال taille 50. تما في هذا غادي تلقاي taille على حسابك. هذا شباب بزاف وتستغلوه. حاليا راه متوفر في لونين بصح، متوفر في ال double XL. هذه double XL نيشان ولا XL بصح، وهذه L وهذا ال XL. هذه ال XL وهذه L، ومازال يدخلوا فيه les couleurs. هذا الموديل هذا هو اللي غادي يدخلوا فيه ال grande taille. ديريها فيديو تاعك. Alors les filles، شوفوا لنا هاد الجلابه، جلابه جبليه كيما يقولوها les Marocains، مخزنيه je pense، مخدومة بالتنبات الحر، موديل بزاف شباب من بوتيك بيراميد المتواجد بوهران، ايستو سيتي بيراميد، اوتيل ليبرتي، وجو طالعين حدا حمام زهوانيه. المحل يقدم لكم خدمة توصيل في 58 ولايه. البنات مرحبا بكم كامل. يا دار البنات، كي جاتكم la couleur تاع هاد الجلابه؟ متحوفه الصراحه، la couleur شابه. رانا في بوتيك بيراميد، جاي في يوستو سيتي بيراميد، اوتيل ليبرتي، وتجي طالعه غير نيشان حدا حمام زهوانيه. بارطاجونا live les filles الله يخليكم. Voilà les filles، شوفوا لنا واو، هذا بقات حبه تاليه، هذا راه باقي حبه تاليه، موديل بزاف شباب يلبس حتى ال XL. انا déjà راه شايلي شوية عريض. موديل هبال top du top من بوتيك، voilà من بوتيك بيراميد. تاعك هذيك تبرك، هيا روح من بوتيك صب. Et voilà les filles، شوفوا جمال هذا القفطان، toujours les caftans marocains من بوتيك بيراميد متواجد بوهران، ايسو سيتي بيراميد، اوتيل ليبرتي، وجو طالعين حدا حمام زهوانيه. المحل يقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولايه. مرحبا بكم كاملين. شباب هذا، شباب بزاف. هذا البنات جاي معمر، الخدمة تاعه في اليدين، شباب بزاف. السعر من فضلك، السعر على الخاص، بعثوا لها في الفايبر، في الواتساب، ماسنجر، صفحة ال numéro درتو لها فايبر واتساب. Très bien موديفيتي في la page. هيا ساجيه جلالي بتاع تنبات، قالوا لك est-ce que كاين بصح ماشي يجيب ليا وين اللي تشوف هنا. انا نشوفها هادي جاي droite ماشي. تاعها سليمه. واللي كتحوس على جلابه droite كي دايرة هادي la couleur شيرات، ملي بديت نلبس حتى لدروك هادي la couleur ال top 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 top. انا نبغي ال couleur اللي ما تكونش دايرة بزاف. هادي la couleur هبال. هادي شيرات هاد الجلابه تقدروا تماريوها مع شحال من couleur، تقدروا ديروا لها châle marron، تقدروا ديروا لها شال في الفوشيا، في ال vert turquoise، في ال grenat ثاني، في ال beige couleur بزاف شابه، في ال bleu. شوفوا تماريوها مع n'importe quelle حاجة تجي شابه. يا درا وراه اللي كتسقسي على الجلابه، يا درا هذا الموديل. وين حانوت؟ حانوت متواجد بوهران في ليستو سيتي بيراميد اوتيل ليبرتي وجو طالعين حدا حمام زوانيه. يا درا شيرات عطونا رايكم في هاد الجلابه. ديري هذيك et voilà les filles. شوفوا لنا جمال هاد القطعة، شوفوا لنا جمال هذا الموديل toujours مع الجلابه ال marocaine. هاد الجلابه متواجدة بوهران في يوستو سيتي بيراميد عند اوتيل ليبرتي وجو طالعين حدا حمام زوانيه. المحل يقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولاية. مرحبا بكم كاملين. هادي جاية simple وفيها معمره في الجناب، موديل واعر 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 وماشي داير بزاف. واو روعه ولا شباب بزاف الله يبارك. شتو شيرات شتو نجيب لكم les bons plans. بارطاجونا live les filles فضلا وليس امرا. هذا يتخوف بينك هاتي غير نوريهم هكا يشوفوهم. Bon كيما راكم عارفين بلي غادي نعيدو في شوية برود، معناتها ما غاديش نعيدو في الحال حامي. هادو يتلبسوا mi-saison، موديل تاع خريف ولا تاع ربيع، ثاني راهم متوفرين. بداية تاع الخامسة وفيها les couleurs، غادي فيها les tailles و les couleurs. شوفوا شحال شابه. C'est bon et voilà les filles، ان شاء الله يكون عجبكم live اليوم. بغيتكم كامل تدخلوا تدعموا صاحبه المحل، راهي فرحانة راها فرحانة. بغيتكم تدعموها كامل، تدخلوا ديروها j'aime، انسانه تستحق الدعم. وكما نقولوا الصفحة تاعها جديدة، تما بغيتكم تدخلوا ديروا لها متابعه، يعني الصفحة في الفيسبوك جديدة. دوك من بعد نحط لكم رابط الانستغرام باش تتواصلوا مع صاحبه المحل. نعاودوا نذكروا بعنوان المحل. المحل متواجد بوهران، ورانا في وهران، رانا في ايستو سيتي بيراميد اوتيل ليبرتي وجو طالعين حدا حمام زهوانيه. المحل هذا يقدم لكم خدمة توصيل في 58 ولاية. فيما يخص ال partage البنات، راني نقول لكم تهلوا فينا بال partage. الصفحة تاعي راه تتعرض لحمله تاع signal من قبل محلات entre parenthèses، الله يهديهم ويهدي الجميع. Et voilà البنات، نلتقي بعد نصف ساعة ان شاء الله بحول الله في live اخر. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.